بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى في هذه الساعة المباركة وفي هذا المكان الطيب المبارك وبعد هذه الفريضة العظيمة نسأله لنا ولكم ولأزواجنا وذرياتنا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم ووالدينا وجميع المسلمين، نسأله لنا ولكم جميعا إن الله يغفر لنا ولكم جميعا مغفرة كاملة وتامة. اللهم بارك لنا في جميع ما نتعلمه ونعلمه، اجعل خالصا لوجهك الكريم موجبا لرضوانك العظيم. هب لنا في هذه الساعة المباركة ولهم من فضلك ومن رحمتك، فإنه لا يملكها إلا أنت. حديثنا معكم في هذا اليوم عن 3 أمور. أول شيء، أول محور نتكلم في هذه الكلمة، إن الإنسان قد يطلب باب من أبواب الخير وقد يكون هذا الباب ليس خير له، خصوصا في النوافل. أما الفرائض ما فيها استخارة، فريضة ما تقول الله أني أستخيرك أروح أصلي، لكن في النوافل قد تكون خير لك. قد تطلب باب تقول يا رب اجعلني ممن يقوم الليل كله، يمكن يدخل قرور وعجب. تطلب مثلا باب من العلم، باب من الخير، باب حتى الحج إذا لم يكن فريضة قد يكون خير لك وقد لا يكون خير لك. كم من الناس ما حج وجلس في بيته وكتب الله له الحج وهو في بيته، وكم من الناس حج ما هو بس جلس في بيته، حاج ولم يكتب الله له الأجر لأن أساء في الحج، وهذا جالس ترى في البيت بالنية الطيبة، هذا بنيته كتب الله له الأجر، وهذا بسوء عمله لم يكتب الله له الأجر. في القضية أيها الكرام، أول فائدة طلب الخيرة. يقولون دائما ما خاب من استشار، دائما استشير. ترى القرار يجتمع فيه 2 ولا 3 ولا 4 أحسن من قرار يخرج من رجل واحد، لأنك تنظره من زاوية معينة. ولهذا قال المستشار زي اللي ينظر في المرآة، طالع في المرآة تشوفها، لكن ما تشوف الكذا اللي في عينك إلا بالمرآة هذه. مستشار ترى، ولذلك الاستشارة مهمة والاستخارة. ولذلك شوفوا في سورة البقرة آية: ألم تر إلى الملأ من بعد موسى إذ قالوا لنبيهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. هم اللي يطلبون، فهو هو بغى يشوف كيفهم. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا، يعني أنتم أرأيتم إذا كتب عليكم القتال أنتم بتقاتلون ولا لا؟ قالوا كيف وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا. شوف الآن هو قد استوثق منهم ووضعوه. يقول والله فلما كتب عليهم القتال تولوا. ولذلك سبحان الله يا إخوان، يقول أحد المشايخ، يقول أنا جربت هذا الدعاء، هذا الدعاء مهم تدعو به، وهو من أدعية قيام الليل: اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. الدعاء هذا ادع به كثير في سجودك، في الليل في النهار. ترى يقول أنا جربت ووجدت أثر الدعاء هذا. قالوا كيف؟ قال حتى في الزواج، حتى أنا أروح في أحضر في الزواج ولا ما أحضر، أروح في هذا المشوار، أروح في هذا الخير، أألف هذا الكتاب، أسوي كذا،
أنت ما تدري فين الخير، أنت تشوفه إن ظاهره خير. كم من مرأة دخلت على زوجها قتلته هي وفرحان فيها وعمل لها ذبائح ومناسبات وكذا، وكم من ابن حفد له أبوه وكان الولد هذا هو اللي قتل أبوه، وهو اللي شل أمه حطها في دار المسنين. ما تدري فين الخير، الولد هذا والمرأة هذه والخير هذه الوظيفة هذا ما تدري هو خير لك ولا. فتطلب من الله إن الله يهديك للخير هذا والحق هذا. وهذا معنى يا جماعة اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. الهمني رشدي واكفني شر نفسي، وتطلب الخيرة في الشيء هذا. ولهذا طلب أن الله يهديك في الخير، أي خير تقبل عليه أو أي خير أنت تطلبه، تطلب من الله الخير. إن كان خير لك إن الله يسره ويهيئه. اللهم إني أستخيرك بعلمك، تقدر ولا أقدر، تعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. يا رب العالمين أسألك أن تجعلني، وإن كان هذا الأمر خير لي في ديني وفي دنياي أعني عليه ويسر لي، وإن كان شر لي في عاجل أمري وآجله إن كان شر لي اصرف عني واصرفني عنه ورضني بالخير حيث كان. هذا الاستخارة. يقول كان الرسول يعلمنا الاستخارة. ولذلك شوفوا هذه أول فائدة في الجلسة هذه، إن الإنسان يطلب الخيرة. وأنا ذكرت لكم الحج لأن احنا الآن على أبواب الحج، الآن على الحج. أليس الحج بر الحج؟ قال والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. قال وش هو بر الحج؟ قال هو الذي لا معصية فيه، لا في النسك ولا في غير النسك، ولم يخل بشيء من واجباته ولا من أركانه ولا من محظوراته، ولم يقع في شيء من المعاصي. تروا في حجاج يا جماعة حجة ما يأهله لبر الحج. ليش؟ من الناس يا جماعة يحج عادة، ترى والله إنه هو وهو يرمي كانه يلعب، يرمي بحذاءه ويرمي كذا، يروح كذا ويأخذ كذا، وبعدين يأتي مسرع من هناك ويرمي بطريقة كذا كأنه يلهو كأنه يلعب. هذه عبادة الغرض منها إقامة ذكر الله، ما هو لعب هذا. بعضهم يسعى بين الصفا والمروة يحسب أنه يتسابقون. هذا يعني شوفوا الآن لما تشوف قصة هاجر كانت تلعب وهي تسعى، ولا كانت تسعى بلهفة، تبحث عن الماء، تبحث عن الشراب، تبحث عن الطعام، وكانت فيها لهفة، حتى أنها كانت تسعى وتسمع صوت قال صح إن كان عندك قوة فأسرع به، يعني شوف فيه لهفة. إذا حج الواحد بس هو يسعى، طبعا أنت لما تسعى ما تطلب لا طعام ولا تطلب شراب، أنت تطلب مغفرة بس بلهفة. أو جاي كانك تلعب كانك تلهو. بعض منا أيها الكرام تشوف بعض الحجاج يقص من شعره كذا قصة كذا، ما يتم المناسك، ما يحلق شعره بالشكل الصحيح، يجي تقول له ترى هذا ما يجي، قال ولا هو ما يؤديها باهتمام، ما فيه اهتمام. العبادة تحتاج إلى اهتمام حتى تنال الجوائز هذه. واللي يحج عقيدته فاسدة، واللي يحج والمعاصي لا تسأل عنها، السب، اللعن، الشتم، البلاوي، المعاصي، وهو حج لبيك الله، بس ما به خشية، ما به. وبعضهم يا جماعة يعني قد تخرج، يعني امرأة تقول يعني أنا أترك النقاب وألبس الكمامة. شوفي الكمامة هي جائزة تلبسينها، لكن كانش تلبسين الكمامة علشان تأخذينها حجاب وتكشفين وجهك، هذا ما يجوز. الحج يقوم على التقوى، لابد الإنسان يتقي الله في حجه. ترى الحج هذا مركز في قضية التقوى، تكررت فيه كثير. في آخر أول آية في سورة البقرة في الحج قال واتقوا الله في حجكم في أموركم عامة واعلموا أن الله شديد العقاب، عشان يخوفهم، لأن إذا ما خوفهم ما بيهتمون. اعلموا في سورة المائدة أن الله شديد العقاب وأنه غفور رحيم. تراه شديد وتراه غفور.
بقدر ما تطمع في رحمته بقدر ما تخاف من سطوته. فالقضية أيها الكرام هذه أول شيء، إن الإنسان دائما قد يطلب باب خير، يطلب أن يكون من الحجاج، يطلب باب علم، يطلب عبادة، يطلب، لكن احرص أن تعلقها بالخيرية. اللهم إن كان هذا الأمر خير لي يسر لي، وإن كان شر لي اصرف عني. تقدر ولا أقدر، تعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. الدرس الثاني في هذه الجلسة: الأعمال الصالحة تتضاعف ب4 أسباب. احنا الآن مقبلين على الموسم العظيم هذا، نحن على أبواب العشر وأبواب الحج، يعني باقي اليوم تقريبا احنا داخلين على قرب من 21، الجمعة الثانية 28، والجمعة الجاية هذه 21، 28 القادمة خلاص أنت باقي يومين على دخول العاشر، دخل الحاج، موسم العظيم. الأعمال الصالحة تتضاعف ب4 أعمال. أول سبب فضل العامل. طبعا شوفوا بالنسبة للعامل، قال نبينا محمد: لا تسبوا أصحابي فلن يبلغ أحدكم مد أحدهم ولا نصيفه ولو ينفق مثل جبل أحد ذهب. ما تصل حتى المد ولا حتى نصف المد. طيب ليش؟ صحابة، فضل الصحبة لا يوازيها أي فضيلة. لو يأتي من التابعين وتابع التابعين إلى يوم القيامة ويكون عندهم من الأعمال ومن الفضائل لا يصلون حتى المد ولا نصف المد. طيب ليش؟ أولا الله يقول ابن مسعود: إن الله نظر إلى قلوب العباد فرأى قلب محمد عليه الصلاة والسلام أطهر القلوب فاختاره للرسالة وجعله سيد الأولين والآخرين وخاتم الأنبياء والمرسلين. هو عليه الصلاة والسلام اختاره بعد ما نظر إلى قلوب العباد رأى سبحانه إن قلبه أطهر قلب. ما زاغ البصر وما طغى. نسأل الله أن يطهر قلوبنا وأن يزكيها، لأن الله هو اللي يزكيها، هو وليها وهو مولاها. اللهم أعط أنفسنا تقواها وزكها، أنت خير من يزكيها. ثم نظر إلى الخلق فرأى أصحاب محمد أطهر القلوب فاختارهم لصحبة نبيه. الله هو اللي يعلم ونحن لا نعلم. أنا ممكن أقول إيماني قوي أنا كذا، لكن الله اللي يعلم. فالله سبحانه وتعالى أيها الكرام اختار الصحابة يكونون عضداء للنبي صلى الله عليه وسلم، أنصار يقاتلون معه، يجاهدون معه، يساعدونه، يعاونونه. شوفوا من شرفهم نبينا محمد على المنبر يخطب يقول: يا أيها الناس اجلسوا. عبد الله بن رواحة رضي الله عنه جاي في الطريق، هو في الشارع فخارج المسجد، أول ما سمع قال الرسول: يا أيها الناس اجلسوا، جلس مكانه. شفت الاستجابة كيف؟ والله العظيم تقول له سنة يكبها ولا يلتفت إليها. سنة نبينا محمد ما فيه حرص زي الأولين حريصين، كانوا يتسننون، يسبحون بعد الصلاة، يحرصون، يسمع بالسنة يحرص عليها ما يتركها. ما هو زي الحين سنة ما إذا فعلها وكبها. شوف هذا قال: يا أيها الناس، ترى ما هو داخل في الخطاب، هو يكلم اللي أمامه: يا أيها الناس اجلسوا، جلس مكانه. هذا للصحابة. شفتوا كيف؟ استجابة تامة، ما اختارهم الله كذا من فراغ، الله مطلع فاختارهم. إذن كل من يأتي بعدهم هو في صحيفتهم، هم اللي نقلوا الدين رضي الله عنهم. لقد رضي الله عن النبي والذين يقول لقد تاب الله على النبي والذين اتبعوه في ساعة العسرة. الله سبحانه وتعالى اختارهم واصطفاهم ورضي عنهم، رضي عن النبي ورضي عن أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وهم اللي نقلوا هذا الدين للأمة كلها، شرقا غربا شمالا جنوبا.
من اللي ذهب لليمن؟ من اللي ذهب للشام؟ من اللي ذهب إلى غرب الكذا؟ هم أصحاب يعني اللي هو أبو أيوب الأنصاري، تدرون فين مات؟ مات في تركيا، قبره هناك. أبو أيوب الأنصاري من أصحاب، مات هناك، مجاهد، مات في ذاك المكان. شفتوا أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم هم اللي نقلوا الرسالة ونقلوا هذا الدين. شفت هذا اللي يصلون في كل مكان تروا في صحيفة حسناتهم، ما عملت ما معك فائدة. هؤلاء سبقوك، لا تدركهم لو تفعل ما تفعل، علشان لا يجي واحد يقول إحنا أحسن من الصحابة ما في. الثانية قال إن يأتي على الناس زمان الصبر، القابض على دينه كالقابض على الجمر، وهي تسمى أيام الصبر. للعامل في أيام الصبر أجر 50 صحابي، لكن الأجر غير الفضيلة. الأجر لك أجر 50، خال يعطيك أجر 1000 واحد، ما تصل إلى فضيلتهم، لأن الأجر شيء والفضل شيء. هم بالنسبة هم أفضل الأمة، حتى لو يعطيك أجر 50 70. طيب ليش أعطوا؟ لأن الناس سبحان الله يا أخوان أجر 50، لأن الناس يتخلون عن دينهم وهذا لا يتمسكون. ناس يتركون دينهم وهذا لا ماسكين بالدين، ماسكين بالعروة العظيمة هذه، ماسكين بدينهم. ويقول تجدون أعوان على الخير ما يجدون. يعني في فرق بينك تروح باب المسجد مفتوح تصلي وتحصل كذا، وفي واحد يجيك ويقول أبى أصلي، قال ما في صلاة، ما في، يلا ارجع. في فرق، في واحد يدعيك وفي واحد يمنعك، فتحافظ على الصلاة. ترى كان فيه في شرق أوروبا هناك لما حصل هناك كذا، كانوا يصلون داخل بيوتهم مطاردين وحريص على الصلاة. وفي واحد والله جنب المسجد ما يروح يصلي، مفتوح المسجد يقول تعال صلي، عيل أصلي، والله أنا جالس عند باب المسجد. شفتوا كيف؟ في ناس يثبتون على الدين ولهم أجر، لأنهم إيش؟ الناس يتخلون عن دينهم حولهم وهم ماسكين به، ماسكين بالدين. هذا يسمى فضل العامل. ونسأل الله أن يفتح على قلوبنا بما فتح على قلوب أوليائه. الثانية فضل العمل. فضل العمل، العمل له مزية. يعني شوفوا، لا إله إلا الله، هذه الكلمة العظيمة لو وضعت السماوات السبع وعامرهن غيري والأراضين السبع وعامرهن غيري في كفة، ولا إله إلا الله في كفة، رجحت بها لا إله إلا الله، لا يسبقها عمل ولا يعدلها شيء. هذه الكلمة العظيمة أعظم ما نطق الإنسان في حياته. يا رسول الله أي الأعمال أفضل؟ قال إيمان بالله، هذا أفضل عمل. توحيد، تشهد أن لا إله إلا الله، تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خير. هذا أفضل عمل، وإحنا فيه متفاوتين. الإيمان بعض الناس يا أخوان الإيمان فيه في قلبه زي الجبال. شوفوا أصحاب الكهف، أصحاب السحرة فرعون لما آمنوا هددوا أخرجوا، ولا عنده استعداد يتنازل عن دينه ولا قدر أنمله ولا حتى شعره، ثبات. قال إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم إيش؟ هدى وربطنا على قلوبهم ثبتناهم. الله لما نظر في قلبه الإيمان والحرص زاده هداية وزاده تثبيت، وهذه من الله. الثانية اللي بعدها قال الصلاة، هذه أفضل عمل بعد التوحيد الصلاة. قال الصلاة خير موضع، فمن استطاع يستكثر فليستكثر. كل ما تسجد وتسبح لك 10 أول ما تبدأ بالتسبيح سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، 10 5 6 7، ثم تستغفر كثير، استغفر الله وانت ساجد، استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله، زي 70 80. إذا غفر الله لك فأجاب دعائك وأعطاك حوائجك بدون سؤال. إذا غفر لك أكرمك
وقضى حوائجك بدون سؤال. اللهم إنك عفو تحب العفو. ترى الذنوب هي اللي تحول بيننا وبين الله. يتسلط عليك الشيطان إذا كثرت ذنوبك، فاستغفر لذنبك. إذا استغفرت رفعت عنك قطع الغفلة. إذا استغفرت كثير لم يتسلط عليك الشيطان، ويبغى يقرب منك ما يقدر. الذنوب متى يتسلط عليك الشيطان بالوسوسة والأشياء هذه؟ إذا كثرت ذنوبك. فشوف في سورة غافر يقول فاستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك، تسبيح والحوقلة. سبحان ربي، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، لا حول ولا قوة. والله يا جماعة أنا شفت واحد عامل، والله أنك تطالع فيه تقول ما عنده سالفة. هذا لما قرب منا وإحنا ننتظر واحد يجي وهو سباك، هو يا جماعة ويردد، لأن احنا جينا على المغرب كذا، هو بالشكل هذا يقول لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة، وتخرج من قلبه. تحس والله يا جماعة أنها تخرج من قلبه، لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة. عاد لو نزاد عليها لا إله إلا الله استغفر الله، لا إله إلا الله استغفر الله. الشيطان يقول أهلكت الناس بالذنوب وأهلكوني بلا إله إلا الله والاستغفار، الشيطان. ولذلك يا جماعة أسأل الله يفتح علينا. هذا العمل الثاني الصلاة. قال أي الأعمال أفضل؟ قال الإيمان، ثم الصلاة، ثم بر الوالدين، ثم الحج المبرور، ثم الجهاد. هناك أعمال، الصيام لا عدل له، يعني أعمال كثيرة ترى. وقال أفضل عمل بعد الفرائض ذكر الله. قال خير لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر خير مما طلعت عليه الشمس. باختصار الكلام هذا كله العمل فضل العمل كل ما يكون فيه إخلاص كل ما تزيد المضاعفة. ما هو قال إن العمل ابن آدم 10 حسنات 700 ضعف، أضعاف كثيرة. وترى هذه المضاعفة بحسب النية، نيتك كيف هي. احنا متفاوتين فيها. في ناس حريص كل الحرص على الصلاة، وفيه ناس والله ما فرقت معه إنه يصلي الصلاة قبل خروج وقتها بدقيقة، فرقت معه. وفيه ناس والله إنه يزعل إذا أذن مقدو في المسجد، حريص. إيمان، ما هم متفاوتين. هذا الدرجة الثالثة. قال فضيلة الزمن، 10 ذي الحجة، رمضان. شوفوا رمضان فيه ليلة خير من 1000 شهر في العام، في ليلة العمل فيها يعدل 1000 شهر، فيها مغفرة، فيها إجابة الدعاء، فيها العمل الصالح يعدل 83 سنة ليلة واحدة. فضيلة الزمن. العبادة في رمضان ما هي زي العبادة في غيره. العبادة في 10 ذي الحجة ما هي زي، شوف العداد مجرد ما تقول يقولون غدا 10 ذي الحجة يتغير العداد تماما. قال ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام. قالوا ولا الجهاد، قال ولا الجهاد إلا رجل خرج بماله ونفسه. إذن شوفوا يا جماعة، العمل في 10 ذي الحجة فيه فضيلتين، فضيلة الزمن، فضيلة العمل. فضيلة الزمن أفضل أيام الدنيا أيام العشر. هنيئا لمن فتح الله عليه في هذه الأيام المباركة اللي 10 ذي الحجة. طبعا أعمال 10 ذي الحجة فيها أعمال كثيرة، أنا أجملها ونختم بها الحديث. أنا كنت أبغى أدخل في الأخير لكن أنا بعلق عليها تعليق بسيط. بالنسبة ل10 ذي الحجة اللي يفضل فيها الفرائض تهتم بها. الثانية الصدقة، مهمة جدا الصدقة. الثالثة كثرة الذكر. قال أكثروا فيها من التهليل والتحميد والتكبير. ترى الحجاج لما يطلعون وينزلون القضية ما هي طلوع ونزول، القضية ذكر، قضية في الذكر. ويذكروا اسم الله في أيام معلومات، ذكر الله فيها. من أفضل الأعمال اللي تقدمها في 10 ذي الحجة الأضحية والهدي. ولكل أمة جعلنا منسكا، متعبد
نسيكة ذبيحة، يعني الله جعل لكل أمة منسك عبادة، ومنها من أفضل أنواع العبادة الذبح، من أفضل، هي أنواع كثيرة للعبادة لكن من أفضلها الذبح. هذا من أفضل ما يتقرب به إلى الله كما ورد في الحديث: ما عمل ابن آدم في يوم النحر بأفضل من إراقة الدماء. ترى الذبح في يوم العيد بالملايين، اللي يذبح جمل واللي يذبح البقر واللي يذبح الغنم والتيوس، هذه الأصناف الثمانية، 8 أزواج من الضأن 2 والمعز 2، ذكر وأنثى، تذبح ذكر وأنثى عادي. المهم تكون إيش بشروطها، شروطها أن تكون من بهيمة الأنعام، هذا الشرط الأول، لأن بعضهم جاب دجاجة، ترى جاب دجاجة في الحج من الإيرانيين هذول، من الشيعة، جايب معهم الدجاجة كذا، قالوا له: وش الدجاجة ذي؟ قال: هذه هدي. خذها من حديث الجمعة، اللي قرب بيضة واللي قرب دجاجة واللي قرب خروف، هذا في التبكير، ما له دخل في إيش، في أجر التبكير بس. لا، أول شرط في الأضحية أن تكون من بهيمة الأنعام. الشرط الثاني أن تبلغ السن المعتبر، السن المعتبر هو ثنية الغنم 6 شهور فما فوق، ثنية المعز 1 سنة فما فوق، وأهم شيء المدة، ليست إلا الثانية تطلع، إذا مر عليه سنة ما في مشكلة. وثني البقر 2 سنين، ثني الإبل 5 فما فوق. تذبح ذكر أنثى. ثالثة سلامة من العيوب، تكون في زمان الذبح، وأيضا في الهدي يكون داخل الحرم. في فجاج مكة كلها منحر، تذبح في أي مكان، جايز في البيت، في المجزرة، في أي مكان، في المزرعة تذبح، هذا في مكان، بس في الحرم هذا للحجاج. أما الهدي تذبحها في أي مكان، داخل الحرم ولا خارج الحرم. الهدي الأضحية سنة مؤكدة، لكنها شوفوا إذا ذبحت لغير الله لعن الله من ذبح لغير الله. شوف الكارثة، شوف الجريمة كيف. آخر شيء قال اللي هي المكان، يفضل العمل بالمكان. أنا أصلي في البيت صلاة واحدة وآثم على ترك الجماعة، أصلي في المسجد 27 درجة. شفت كيف المكان؟ كل الأركان كلها لها زمان ومكان، كل أركان الإسلام لها زمان ومكان. فبالنسبة لبعضها زمانها مفتوح، بعضها زمانها مقيد، زي الحج أشهر معلومات زمانها محدد، لكن العمرة مفتوحة. الصلاة كل صلاة لها وقت ولها مكان. الصلاة قال: جعلت لي الأرض مسجدا وطهور، لكن أفضل تصلي في البيت صلاة واحدة، تصلي في المسجد 27 درجة، تصلي في الحرم 100,000 صلاة، صلي في مسجد الرسول 1000 صلاة نزلت، صلي في المسجد الأقصى 500 صلاة. شفت كيف المكان؟ طيب تخيل أنها تجتمع لك الفضائل هذه كلها: فضل العمل، فضل العامل، فضل الزمان، فضل المكان. هذا فضل الله يؤتيه من يشاء، ونسأل الله لنا ولكم. والمكان قد فتحه الله لنا جميعا، اللي يبغى ربي بيجده. من بغى الله قال: يا رسول الله أنا أحب أجلس معه، قال: اعبد الله ولو من وراء 7 أبحر. الله معك ولو أنت وراء 7 بحور، ما عليك، الله معك. من حيث ما بالنص هذا في مسند الإمام أحمد الحديث هذا، قال إنه يريد يهاجر، قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اعبدوا الله ولو من وراء 7 أبحر. آخر وصية له الثالثة باختصار. شوفوا القلب هذا خطير، تطلب كل يوم إن الله يهدي قلبك، وإن الله يرزق قلب نظيف. لا ينظر الله إلى قلبك وهو غشاش كذاب منافق في حقد حاقد حاسد مليان بلاوي. كل ما يكون القلب نظيف كل ما ترتفع عند الله. كل ما يقول قلبك نظيف هنيئا لك. والقلب هذا تطلب من الله: اللهم ارزقني قلب سليم، اللهم اهدي قلبي.
هب لنا رحمة من عندك تهدي بها قلوب، قنا السيئات، الهمني رشدي، اكفني شر نفسي. اللهم طهر قلوبنا، اللهم طهر ألسنتنا، احفظ قلوبنا، احفظ أسماعنا، احفظ أبصارنا، ألسنتنا من كل ما يسخطك. شفت القلب هذا إذا زان كل شيء. في كلام كثير حول القلب بس أنا ما عاد مدينا لأن الوقت أدركنا، باقي معنا 25 عشان نلحق المسجد الآخر. وطهارة القلب هي أعظم نعمة ينعم الله بها على الإنسان، سلامة القلب. تسبق الناس اللي يصلي طول الليل كله، كل ما يكون قلبك نظيف تسبق الصائم القائم إذا قلبك نظيف. وإذا القلب الإنسان مريض لو تصوم الليل وتقوم النهار. شوفوا المرأة يا جماعة كانت قائمة صائمة، حبست الهرة، ما فيها رحمة، قلبها ما فيه رحمة، دخلت النار. القلب إذا ما غشاش، ظالم، حاقد، حاسد، مريض، بعض الناس حقود، بعضهم يقول أنا مريض، قلبه أسود، قلبه أسود زي الجمل، والله لو تسترضيه بما يسترضيه ما يقبل منك عذر مهما قدمت له. أسأل الله يرحمنا، الله يطهر قلوبنا. هذا الدرس الثالث، طهارة القلب. دائما ثنتين هذا، تطلب هداية القلب وسلامته، هداية القلب سلامته، ويكون اللسان صادق. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام في نهاية هذا المجلس، يا عظيم المن، يا كريم الصفح، يا واسع المغفرة، يا حسن التجاوز، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت العظيم الذي لا أعظم منه، والعزيز الذي لا أعز منه، والرحيم الذي لا أرحم منه، والكريم الذي لا أكرم منه. اللهم إنا نسألك، فإن الملك ملكك، والحكم حكمك، والخلق خلقك، والأمر أمرك، ما شئت كان، ما لم تشاء لم يكن. اللهم إن كنا لسنا أهلا للمغفرة وللرحمة فإنك أنت الكريم، هب لنا يا مالك الملك رحمة من عندك. اللهم إنك كريم، وإنك جواد، وإنك أبر وأحلم من أن تأخذنا بذنوبنا وعيوبنا. اللهم اعف عنا وعن والدينا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتنا وجميع المسلمين. اللهم اعف عنا وعنهم وعن والدينا وعن جميع المسلمين. اللهم اعف عنا وعنهم وعن والدينا وعن جميع المسلمين. اللهم الهمنا جميعا رشدنا واكفنا شر أنفسنا. اللهم انزع من قلوبنا كل غل، كل غش، كل حسد، كل كبر، كل بغضاء. اللهم ارزقنا قلوب تقية نقية غنية خفية لا إثم فيها ولا بغي ولا غل ولا غش ولا حسد. اللهم إنا نسألك يا ذا الجلال والإكرام أن تطهر قلوبنا من النفاق، وألسنتنا من الكذب والغيبة والنميمة والخوض في الناس والتعرض للناس وتغطية الناس. اللهم طهر أعمالنا من الرياء والسمعة. اللهم إنا نسألك أن تطهر ألسنتنا من الكذب. بارك لنا في بقية هذا الشهر المبارك، وفي 10 ذي الحجة اكتب لنا فيها أوفر الحظ والنصيب. اللهم هب لنا رحمة من عندك تكتبنا من حجاج هذا العام. اللهم ارفع عنا جميع العوائق والموانع والصوارف والشواغل يا رب العالمين. اللهم اكتب لنا هذا الخير ويسر لنا ولكل مسلم كل خير، ويسر لنا كل أمر أينما كنا، وافتح لنا كل مغلق، واكفنا واكف هذه البلاد والمسلمين في كل مكان. اكفنا كل شر وبلاء وفتنة، واجعلنا جميعا في ضمانك وأمانك وسترك وإحسانك. صلى الله وسلم وبارك على نبينا. أستغفر الله عز وجل.